سلام سلام كاميني أخوهم كرة تخطتلتي نعاود يوتيوب شانل ندحنا ديكم أنا سلامي زير مسجن أوزل لهم وسلامكم بزح يللي تريوا لهم ياو لما أنت حزرت من مسحهم بعل ياو أمنا أرجع لما أنت ياو بخمزي جمرنا يلنا يوم مسفري دس البزول من قدي نوعد لنا ناهم مني أخهم دحنا ديهم أنا سلامي زير مسجن يا تريوا لهم وزهتي إنها تحطت هنا أرسخنا لا يريوا لهم يا بس ما أمنا جميرنا يني أنا مني أهم كميني أمنا أرجعي صبقني أبوغنا يا بدس بلود جميرنا يني أنا سخاتم دحنا ريهم تريوا لهم وزين كذا لسلنا يا الفقراء زوي أنا قرشة يحمي أسبق قبل قرص تريوا لهم مخلص أيام إنه تريوا لهم سواء تجزئوا كل نجار باشات سرروا منامن يني يا وده بالملك أنا جميرنا يني أنا همين يهم هميت عنا كل سلام ديو تأفئة تعميق كرتلا والكية يا وقت صراحة سلالهون أيو أنا همين يهم لي همي يقبر له ياو سبسكرايب قورو تأيو حد له سبسكرايب حدش تجمر تسلالهونا ياو سبسكرايب قورنا بيتساو عباراتاتونا نجمرس ياو مبرت تعيو سلازي تأيو يوحد له شير قورو كومنت لصحفو متجس سوي مهار كاهم سقاسم كعا مستياف ناس كاولهونكم درس ياو تمهرناتا تريوا لهم بيتي سواء قادحين كذي ياو سواء أنا ستينا هذي تريوا لهم كامل لسواء سماوات اللي مثلكم سواء سمعنا لنا سلام ديو لنا نحن زي غير مسجن صبو ونينا تأفئة بتعمي تأفئة تأخذهم كتأفئة هذا من بزحات لهم تأفئة أيوة ياو لخانة كده قدمت النسبة نارت يا قدام يكرت بيت سلالكم هم تريوا صانا على رحنا نسات لنا ياو داس لوليو أمنا أرجعوي بيزوي أمنا أرجعوي بتعمي أنت النجارة مالتس بتعمي إلى نذكره سلازي أقول لهم وأمنا أرجعوي حسوا لبهم تشجركم تلهم كفت تشجر يوصفهم ياو حسوا لبهم مسمار لكم لنا رأيوا انقدي ياو حنباشانا لنا سكن طعمه لنا لنا تريوا لهم بنانا هذا عبد قدير له تريوا لهم نجعل لنا ما يزوي بنا بتعمي الفتي سريس بالتعم مالتي بنا لفتاو تطاهيله أنا قدم أي كورس أنا كله تريوا لهم أنا لقى غيرنا قلا بتعمي المتشين همستات نجرة كان دس لني نات بقى بنا بتعمي ديل ستي دس لنا كام زعين دات دس لنا نبعلت بذلك أنا أيليت كور مسأتي اللي بتعمل داس بالملك أعرف لحله الناس يقول لهم بيتساو همزيني كان داس للينيا رأينا لهم عقد قد يقول له نجر شو شاي حسكا بركة حسكا هذه زنبو الناس تودي إنديني تودي لا تقبر لا سويتي له أيزا خوي جزء الكي عليه إلى أنا يا ترى يقول لهم لا بنا نأتينا لنا بيتساو إنها همني ويي لما عند قالوا قرمكمس بتعمين دي أنت اللي كنيرة ما بتعمي يوم أقيم لما أنتي أو ورا مالتي بتعم حيال تهالي يوم أقيم لما أنت أمنا رجاوي بقداس لي قداس لسيلو بقى نجوس مقاس دي مية نيرة كثرين لهم وش اسمه يكون نيرو حاول حراي جنك حتى ما يقيم قداس لنا لما أنت يقول لهم بنا أنا أريد هذه يا كنستي ناس كنت عملنا يانا زيت يقول لهم عندنا مثل بنا ريوه بيتساب يقول لهم استي كن قمصان فيت كنوا لهم نام بيتي بنا
واللهم كل تمان كهوات النتابع سويتي يلوزي هذا ما نكمل لي سلة واللهم أنا وسخي لي يوزي أنا يسوي لي يسعد أنا وسخاري وهبي تسد لما أنت بيزوي فاميلي بتعمي إدرس اللي كخبر نقول نيرو كتر واللهم جن بقى ما يلاقي يوم هنت لكم اللي خلنا بنقول هذا الدس اللي نسل النار بقى دس اللي أي كم فعلت كذا اللهم وزي خاح لنا كاس حقاتا نسيل واسي ديلا كاويو مزحت جزء أنا صراحة ندير له عندك أوصل من حنت جزء أنا نجانا عرفت خمزي ده سيل بعلت جزء بس أخو قلت له كحجوس يا تولي للكاسولا ده سيل وقيت على مريم فاميلي بقى اللي بعلت جزء جزء ليول كاسولا أنت نحرر يلي لك زحنتي سومن عرفت اسمع زي أتواني لك قالها تص بقى ما زي أتواني لي تشكل هنا تسك الفقرين دي بتعمق ولا مسي تهلي مسي أنت تكون بيك بتعمل نفعه شويتي معري كيرلي نيرلي بتعمل إيه الفكرة يوتي كم من بلعلي مالتي هم منين بلعلي النبي تستر ولا خمسة تاتينا ودادينا قالتات إيو